بخير الاخوان، ان شاء الله كاملين تكونوا بخير. نوريكم واحد السلالة ان شاء الله، اللي هي واحد السلالة ديال امريكيه، سلالة نيو هامشر، اللي كتمتاز بجوج حوايج، كتمتاز باللحم وكتمتاز بالبيض. غير البيض شوية قليله، ماشي شي حاجه. المهم الا وصلت معك 200 بيضة في العام الحمد لله. كاين اللي تيقول اكثر، ولكن الا وصلت معك 200 بيضة راه الحمد لله. ولكن في الاوزان ديال اللحم راه كتعطي واحد الاوزان اللي ما شاء الله، اللهم بارك، ما شاء الله. هذا الله حطيت لهم الوجبة ديالهم ديال النهار معنا، تنعطيهم مع 10 الصباح. اللهم بارك، ما شاء الله، اللهم بارك، ما راه خدامين. هما شوف البيضات ديالهم تبارك الله، باقي ان شاء الله يحطوا لينا البيض. هما راه غير خمسة ديال الاناث. كاين واحد المواصفات راه ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم بارك.